محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللي معانا دي يا جماعة مكنة بتفور، إن شاء الله فيها عيب، إن شاء الله يكون بسيط. طبعا زي ما عندنا فكرة أهو، نديكم فكرة الأول أهو. دي المكنة، ده أهم، دي طبعا الماسورة اللي بيتحط فيها العجين، وده الوش اللي بيتقفل عليها وبيتحط لوشاش بتاعة البتفور، اللي هي هيخرج منها البتفور هنا بأشكاله المختلفة المتنوعة. دي مع الاستخدام يا جماعة اتكسرت زي ما احنا شايفين كده، فيها شرخ هنا اهو، زي ما احنا شايفين ادي الشرخ اهو. فكل ما نيجي ندوس عليها كده، ندوس على الزناد ده، الجزء ده كله يطلع، لان طبعا مش مربوط كويس في هنا، لان الصامولة دي يا جماعة زي ما بتربطش كويس اهي. هنفكها ونفك القلاووز بتاعها اهو كده، زي ما احنا شايفين اهو. في هنا قلاووز هو اللي بيدخل هنا وبيعشق في الصامولة البلاستيك دهية. طبعا كده لان طبعا مكسورة مش هتربط جامد. طبعا نلحمها ازاي؟ طبعا احنا زي ما احنا شايفين اهو، الشرشرة دي هي اللي بتثبت الجزء ده. كل ما ندوس عليه اهو زي ما احنا شايفين كده يا جماعة، يسمح بمرورها كده ولا يسمح برجوعها، فيفضل يدفع العجين لقدام. الجزء الفوقاني ده يا جماعة اهو، ده اللي بيسمح لنا نرجع الجزء ده لورا علشان نقدر نعمل نكرر العملية تاني. طبعا ده طريقة تصليحه ازاي يا جماعة، او طريقتي انا في الصيانة. اول حاجة اهو، هو مديله امير اهو، بس الامير ده يا جماعة لسه مديله امير وفتح. طبعا الامير لوحده ما ينفعش، في عزم. اما اجي بدوس على الزنات في عزم يا جماعة، فطبعا لازم يتكسر تاني. اول حاجة بس انا هعملها ايه، اديله امير، مجرد ان انا اشبكهم بس ايه في بعض اهو يا جماعة كده. نديلها شوية امير كده. هقول لكم على الطريقة الصح للحمها، الطريقة اللي هي مش هتتفك تاني، اللي هي اجمد من الصامولة ذات نفسها اهو يا جماعة كده. نسيبها شوية تمسك وارجع لكم تاني. بعد كده يا جماعة هنعمل حاجة بسيطة، هنجيب حتة صنفرة صغيرة كده اهو، وهنحاول نعمل خشونة، حتة خشنة كده شوية، وده الغرض اللي هقوله لكم دلوقتي. اهو يا جماعة كده اهو، حتة صنفرة صغيرة بس انا هحتاجها، بس اعمل لها خشونة، او حتى ما تعملوش يعني ملهاش تأثير قوي يعني. تاني حاجة هنجيب خيط زي ده كده، زي ما احنا شايفين اهو، ادي الخيط اهو، وهنحاول نلف كده اهو يا جماعة. بسم الله اهو اهو، نلف كام لفة كده اهو، بس نشد السلك يا جماعة. خلي بالكم الخيط، انا عايز السلك يبقى حديد، اللي الخيط يبقى حديد اهو يا جماعة كده اهو اهو اهو. طبعا الافضل لما اجيب خيط زي ده، اجيب خيط لون الصامولة ديك، عشان ما يبانش يعني الفرق كده يا جماعة اهو. الحتة بقى اللي انا عايز اقولها لكم اهي كده، انا حزمت الايه الجزء ده، واروح جايب امير واروح عامله على اهو يا جماعة كده، شايفين كده اهو. بعد كده هفضل الف على السلك ده اهو
انا عايز السلك ده يتماسك مع بعضه ويعمل حزام جامد ما يتفكش خالص. اهو انبوبة امير بس يا جماعة وحتة سلك اهو. ده هيبقى حديد، عبارة عن حديد. الطريقة دي انا بمارسها من زمان من زمان قوي، يعني في صنعتي اما تكون حاجة كده مكسورة نحزمها بالطريقة دي ونديها امير. الامير يا جماعة بيخلي السلك ده زي الحديد ومش هتتفتح تاني ولا تتكسر تاني. طبعا هقعد شوية كده لما ينشف، وبعدين اروح مركب الماسورة دي او الجزء ده اللي هيتحط فيه العجين اهو. زي احنا مش شايفين كده اهو شغالة اهي يا جماعة اهي اهو اهو مية مية. دي طريقتي اللي انا بمارسها من زمان، مش عايز اقول يعني من 30 سنة، يعني من حوالي 30 سنة وانا بمارس الطريقة دي كده، وبتخليها زي حزام جامد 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 جدا. طبعا في واحد يقول لي تاني في احزمة بلاستيك تتحط كده برضو وتتحط وتتربط، بس برضو لازم اديها الامير. طبعا بيبقى صعب، التانية اصعب الحزامات البلاستيك، لان طبعا مش هتشتري واحدة، اللي اذا عرفت انت تحصل على واحدة انت هتشتري كيس فهيبقى اغلى. فالطريقة دي ابسط واسهل طريقة لتصليح مكنة البتوفور، وانك تجعليها ما تتكسرش تاني وهتفضل فيها كده. يعني بص انا حاطط يا جماعة ايدي كده، يعني انت عارفين الامير عامل ازاي، يعني جامد صلب ومسك السلك وعمل حزاب جامد. ارجو ان ما اكونش طولت، وان تكون الحاجة دي مفيدة وتصلحوا مكانكم بنفسكم بحاجات بسيطة وبدون تكلفة. وشكرا.